بعيدا بقى عن الفراخ والوراك والصدور والفرخة وجميع محتوياتها، يعني بمعنى أصح. عملنا النهاردة مشويات، بس ايه بقى؟ دمار شامل يا ولاد. عملت السمان، ايوه السمان، شويته. وكمان عندي في البوتاجاز. ايه رأيكم؟ وصفة بصوا في الجول. وصفتنا النهارده وفيديو النهارده ممتاز، يستحق منكم ان انتوا تعملوا لايك وتتابعوه للنهايه. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. وشوفوا عملنا السمان ازاي بطريقه جميله جدا وبسيطه. شويته، بس كان ممتاز. السر في التتبيله، السر في مكونات التتبيله او التركات اللي حطيناها في التتبيله. السر في حاجات تانية كتير هقولها لكم داخل الفيديو، بس تابعوا معايا الفيديو للنهايه. وما تنسوش شير ولايك وسبسكرايب للفيديو وللقناه بتاعتنا القمر دي. ان شاء الله قناتنا تكبر ان شاء الله يا رب العالمين. دعواتكم ليا يا بنات ان ربنا يكرمنا في القناه بتاعتنا. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. جبت السمان الجميل القمر دولت، كان 4 وحدات بس. رحت جبتهم وقلت بقى ايه، اهيص العيال النهارده واعمل لهم السمان بطريقه حلوه خالص. بصراحه انا كنت دايما متعوده بحشيه، بس النهارده قلت ايه، اشويه، اجرب اشويه. رحت جبته غسلته كويس جدا جدا، عايزه اقول لكم بقى، وروقت عليه ونقعته. الدنيا يعني تظبيط على الاخر، وملح وليمون كده، ونقعته حوالي ساعتين. وبعد كده طلعته. آه عملت له بقى التتبيله. بس طبعا هقول لكم انا فتحته كده الاول، بفتحه من سلسله ظهره. تمام. مش من الصدر، بفتحه من سلسله الظهر كده بالمقص. وابدا زي ما انتم شايفينه كده بالظبط. يعني زي ما انتم شايفين، يعني مش هنقعد بقى نحكي ونقول. بمسك المقص كده وبفتحه مش انت لسه قايله مش هنحكي ونقول؟ طيب. صلى على رسول الله. هو انا رغايه يا ولاد؟ مش عارفه في ايه بالظبط. بحس كده ان انا اللي بقوله بعيد ومش عارفه. يا رب اكون ضيف على خفيفه كده على قلوبكم، ما اكونش تقيله. استحملوني بقى معلش. بصوا بقى، مش هقول تاني فتحت من سلسلة ظهر عشان كل شوية اقولها. شايفين المنظر اللي انتوا شايفينه دوت؟ ورحت بقى كده ايه، جبت التتبيلة بتاعتي، اللي هي عبارة عن، اول حاجة، لو عندك معلقة عسل اسود حطيها، عندك دبس رمان حطي معلقة كبيرة، عندك صويا صوص حطي معلقة كبيرة، اي حاجة من الحاجات دي. ما عندكيش ولا ده ولا ده ولا ده، حطي معلقة سكر كبيرة. مفيش اسهل من كده، مفيش اسهل من كده. هتحطي معلقة سكر كبيرة في شفشق الخلاط، ومعاكي فصين من التوم. تمام. قشريهم كده وحطيهم. ومعاكي نص ليمونة، حطيها بحالها بقشرها. طيب. والفلفل، عندك فلفل رومي، عندك فلفل حار، عندك فلفل الوان. المتاح حطي منه قرنين، لا بس الحار اوعي تحطي قرنين، عشان الحار هيبقى سبايسي قوي. انا حطيت نص قرن كده من الفلفل الحار، مع قرنين كبار من الفلفل الرومي عشان ما كانش عندي فلفل الوان. وكمان حبايتين كبار من الطماطم. وحبايه كبيره من البصل، واحده كبيره كده من البصل. وحطي كل ده في الخلاط، وحطي التوابل بتاعتك بقى. فلفل اسود، كتري بقى من الفلفل الاسود، تمام، لان طبعا احنا بنتكلم في اللحوم، فلازم فلفل اسود. حطيت فلفل اسود، وحطيت بابريكا، وحطيت رشه من الكركم، وكزبره وكمون وملح، ما تنسوش الملح. وحطيت كل ده في الخلاط. وكمان معاهم ايه يا ام عمر، عشان انت بتنسي. تتبيله الفراخ جبتها من عند العطار. بصراحه يعني انا كنت، يعني وصفه السمنتي كنت عايزه اروق عليها على الاخر. كنت اول مره اشويه عندي في البيت، فحبيت اروق على الولاد كده واظبطه اخر تظبيط. ورحت فرمت كل ده في الخلاط. عندك الكبه، الخلاط ايا كان يعني. ورحت ايه، نازله بيه كده على السمان بتاعنا القمر ده زي ما انتم شايفين. وسبته في التتبيله دي قد ايه يا بنات؟ سبته يومين، يومين في التتبيله كده، حطيته في التلاجة وسبته بقى ونسيته يومين. جه اليوم التالت الساعة 2 الظهر طلعته من التلاجة. وهقول لكم بقى سويته ازاي. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. بالله عليك لا تصلي على رسول الله في التعليقات. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، صلاة تنحل بها العقد وتنفرج بها الكرب وتقضى بها الحوائج بإذن الله تعالى. اللهم امين يا رب العالمين. بصوا يا حلوين، انا حطيت كده ورقتين من ورق اللوري في التتبيله دلوقتي. ونسيت اقول لكم عشان انا بنسى، نسيه قوي. حبهان، لو عندك حبهان مطحون حطي نص معلقه صغيره في التتبيله وانت بتضربيها في الخلاط. عندك اللي هو الحب حصى، حطي فصين هيتضربوا برضو في الخلاط مع الحاجه. تمام، مع باقي المكونات.
ضربت كله في الخلاط ونزلت بيه كده على السمان بتاعنا القمر، وسبته يومين زي ما قلت لكم في التلاجة. برضو بتعيدي الكلام يا ام عمر، معلش. مش عارفه هو في ايه بالظبط. بحبكم يا ولاد والله، بحبكم، عشان كده برغي معاكم كتير. بصوا بقى، دي التتبيله بعد يومين في التلاجة، وطلعتها زي ما قلت لكم. يوم ما كنت هسويها، يعني قعدت يومين ونص، يومين ونص، ايوه كده صح، يومين ونص. طلعتها زي ما انتم شايفين لونها مغير خالص ازاي. عايزه اقول لكم ظبطت الدنيا على الاخر. التسويه بتاعت السمان كانت ممتازه يا بنات. فضيت بقى ايه التتبيله دي كلها، انا مش محتاجاها في حاجه، هو خلاص السمان اتبل والدنيا تمام. حطيت كله كده في الصينيه، بس انا التتبيله دي نقصتها تماما، خدت منها حوالي كبشتين. شفت الكبشه الكبيره اللي بنغرف بيها الشوربه؟ خدت منها كبشتين كبار. ما احتاجتهمش، يعني انا حبيت ان التتبيله تكون قليله عشان ايه يستوي معايا كده وينشف، انا عايزاه ناشف عشان هشويه، يعني هشويه كده على في البوتاجاز. ورحت بقى نقصت التتبيله، والصينيه زي ما انتم شايفين كده لفيتها بورق فويل، ودخلتها الفرن على الشبكه درجه حراره 200، وسبتها كده على الشبكه حوالي، قعد معايا ساعه. ايوه ساعه في الفرن. بعد كده طلعته، معلش المقطع ده بقى لما طلعته ما وريتهولكوش عشان كان النور قطع. ورحت طلعته، وبعدين شلت من عليه وش ورق الفويل، وده كان نشف بقى تماما خالص من كل الميه اللي فيه. وشغلت له الشوايه زي ما انتم شايفين كده، ده الشكل النهائي بقى للسمان بعد ما شويته. دخلته تحت الشوايه، وشويته بالشكل دوت من تحت ومن فوق، يعني شويته من تحت الاول عشان طبعا الشكل النهائي زي ما انتم شايفين من فوق تكون ايه بالشكل دوت. من تحت الاول، بعدين قلبته على الصدور من فوق وشويته. وبعد كده ده المنظر النهائي للسمان بعد ما اتشوى في الفرن. قلت بصراحه انا لسه هوديه عند الراجل وياخد مني مبلغ وقدره، طب وعلى ايه، ما انا هعمله في البيت وخلاص. بصراحه انا بعمل الحاجات دي في البيت جميله وممتازه، مش شكرانيه في نفسي يعني، الحمد لله. وبعد كده بقى ايه، رحت عملت ايه يا ولاد، جبت قطعه من الفحم ولعتها على البوتاجاز، وحطيتها كده زي ما انتم شايفين بالظبط، ونزلت عليها بثلاث نقط من الزيت. راحت عامله الدخنه الجامده الحلوه دي. ورحت بقى جايبه غطا الحله وكابسه بيه الدخنه كده على السمان، عشان ايه يتنكه بريحه الفحم، يبقى اكنه مشوي بقى على الفحم. واخدين انتوا بالكم من الحركات دي اللي احنا بنعملها وبنضحك على العيال. رحت بقى كابسه كده الغطا على السمان، وكده خلاص بقى هو كده مشوي بقى تمام كده، هو سمان مشوي. اللهم بارك، بألف هنا على اللي اكله، وبألف هنا على قلوبنا احنا اللي كلناه طبعا انا واولادي، وبألف هنا على اللي يعمل وصفه ويجربها ويدعي لي. بالله عليك لو تدعوا لي بصالح الاحوال، وتدعوا لي ان ربنا يهدي لي ولادي ويصلح حالهم، اللهم امين. وادعوا للقناه بتاعتنا دي ان ربنا ينفخ في صورتها وتكبر بقى، عشان كده كده كتير قوي بصراحه. ربنا يا رب يعينكم على حالكم ويصلح ما بين ايديكم وايدي، اللهم امين. صلى على رسول